فمثل ما تلاحظون هذا المود اللي هو الكنترول اسيستد كنترول ببريشر كنترول فنتيليشن، من اسوي الكومبلاينس تكون لو، فشوف البيك انسبيراتوري بريشر ما راح يصعد عندي، ما راح تصير عندي مشكله ب البيك انسبيراتوري بريشر. بيك بريشر ما راح يصعد. ليش؟ لان احنا مثبتين الضغط، لذلك هو امين ويا المرضى اللي الكومبلاينس مالتهم تكون لو، ما راح يسوي لي باراتروما. هذه ايضا من النقاط اللي حبينا ننوه عليها. طبعا نقطه اخيره نحب ننوه عليها اللي هي البيك بريشر. مثل ما قلنا هذا البيك بريشر هو اعلى ضغط يوصله بنهايه الشهيق، الى علاقه ويا من؟ الى علاقه ويا ريزيستنت. اما البلاتو بريشر، البلاتو بريشر سميناها ايضا بالمحاضره الاولى ترانس بولمونري بريشر، اللي هي الضغط اللي مسؤول عن توسع الالفيولاي. فيعطيني فكره عن الكومبلاينس، هل الكومبلاينس جيده او لا؟ يعني من اعرف البلاتو اقل من 30 يعني الكومبلاينس جيده، واذا البلاتو بريشر صعدت فوق ال 30 يعني عندي مشكله بالكومبلاينس، وبالتالي مثلا المريض ممكن صاير عنده ARDS او لانج فايبروسيس وغيرها من الاشياء اللي ترفع لي البلاتو بريشر. مثل ما قلنا البلاتو بريشر هو الضغط اللي نحتاجه حتى يحفظ لي اللانج انفليتد من اسوي انسبيراتوري هولد، من اسوي كبت للشهيق، ما راح اخلي تدفق او جريان للهواء، وراح يكون هذا التدفق هنا في الجهاز بسيط، يعني من نص ثانيه الى ثانيه. فراح نضغط هنا حتى نسوي او نقيس البلاتو بريشر، راح نضغط هنا، ضغطنا على الانسبيراتوري هولد، وراح نسوي انسبيراتوري هولد حتى نقيس ايش قد عندي اني بلاتو بريشر. فشوف هنا البلاتو بريشر ايش قد طلعت عندي؟ طلعت عندي البلاتو بريشر 15 والكومبلاينس 36.